انت تروح للحضره، هسه هاي فرد جملة معترضة ترى قاعد اقولها. تروح للحضره وتختم قران، ذولا بعضهم يقعد يختم قران عندنا بالبيت، اسالهم ايه لمن قاعد تقرون القران؟ بعضهم يقول النفسي كأنا شنو؟ كأنا اريده، هاي شلون حكي؟ انا هاي كم مرة منبه عليك. لا لا لا، لا تسويها، لا تسويها يا اخي العزيز. انا اريد شنو؟ انا اريد تروح تزور الرضا صلوات الله عليه. هو المن تزور؟ انا لا ازور الحسين عليه السلام. المن؟ هم الي اريد، انا اريد يوم لا اعلمك فرد شيء احسن. تعال انت زور عن من؟ تختم قرآن شنو؟ فرد ختمة شنو؟ لأم الحجة صلوات الله. هاي شلون حلوة، شلون حلوة. يعني إذا الإمام الحجة شاف أنت ختمة لوالدته ما يدعو له، هذا توفيق وحصل الثواب عظيم. أنت غيرت فيه الثواب، الثواب تحصله هم أكثر. ختمة يسويها علما للزهراء صلوات الله عليها، ختمة للنبي، ختمة الخديجة، ختمة سويها شنو علما لأبي ذر الغفاري، ختمة سويها الكميل ابن زياد، ختمة سويها المالك الأشتر، وهكذا. هاي هواية يحتاج له حظ عظيم. فأعمالك تعال سويها شنو بهذا الشكل وتحصل شنو ثواب أعظم وأعظم على ذلك.